حزب الرزق لسيدنا أبي الحسن الشاذلي قدس الله سره. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم، لك أصلي ولك أصوم، وبك أقعد وبك أقوم. أحي بمعرفتك قلبي، واغفر لي بفضلك ذنبي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنك ناظر إلي، حاضر لدي، قادر علي، أحطت بي علما وسمعا وبصرا، فارزقني أنسا بك وهيبة منك، فقو فيك يقيني، وبك اعتصمت فأصلح لي في ديني، وعليك توكلت فارزقني ما يكفيني، وبك لذت فنجني مما يؤذيني، أنت حسبي ونعم الوكيل. اللهم رضني بقضائك، وقنعني بعطائك، وألهمني شكر نعمائك، واجعلني من أوليائك، أنت الولي الحميد. اللهم أسكنني في جوارك، ومتعني بخطابك، وإن كنت لست أهلا لذلك فأنت أهل لذلك. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وبارك. حزب الحراسة للإمام الشاذلي رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أعلني على فراش أمنك بمنك، واحرسني بحارس حفظك وصونك، وردني برداء الهيبة، وأجلسني على سرير العظمة، وتوجني بتاج البهاء، وانشر علي لواء العز، واملأ باطني خشية ورحمة، وظاهري عظمة وهيبة، ومكنني من ناصية كل جبان عنيد، وشيطان مريد، واعصمني وأيدني في القول والعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. حزب العفو للإمام أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني ولم أكن شيئا، ظلمت نفسي وارتكبت المعاصي وأنا مقر بذلك. إلهي إن عفوت عني فلا ينقص في ملكك شيء، وإن تعذبني فلا يزيد في سلطانك شيء، إنك تجد من تعذب غيري وأنا لا أجد من يرحمني غيرك، فارحمني يا رحيم يا رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين.
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً.